أعزائي المشاهدين، مساكم الله بالخير مرة أخرى، ونعود لحلقة الكلام الحر هذا المساء. معنا المحامي دوخ الحصبان مرشح الدائرة الثانية، والدكتور خالد شخير مرشح الدائرة الخامسة، وينضم إلينا الزميل بسام الغانم. أبو بدر، أنت مرشح الدائرة الخامسة، والدائرة الخامسة من أكثر الدوائر يعني تعقيدا وحسابات. شلون تشوف النتائج حتى الآن؟ انسحاب نواب ودخول وجوه جديدة، شلون تقرأ الدائرة الخامسة؟ بسم الله الرحمن الرحيم. أنا أعتقد أن الانتخابات القادمة اللي هي انتخابات 2012 راح تكون كلمة الفصل يعني للشباب. يعني أعتقد أن الحراك الشبابي الأخير اللي صار، التوعية السياسية اللي حصلت أو صاحبت هذا الحراك، شفنا لها يعني نتاج في الفترة السابقة، واعتقد ان هذا الحراك سوف يستمر ويكون له تاثير مباشر في الانتخابات بشكل عام. شلون ترى الاتحاد الخليجي او الفكره؟ والله انا اعتقد ان يعني الاتحاد قائم من فتره طويله يعني، واحنا يعني انا استغرب ان الكويت او بعض الكويتيين عندهم تحفظ على هذه الكونفدراليه الخليجيه، مع العلم ان نواه هذه الفكره نشات من الكويت. يعني بدايه انشاء منظومة دول مجلس التعاون كانت فكرة كويتية. أول من استفاد من هذه الفكرة هي الكويت. يعني بعد تشكيل هذه المنظومة، منظومة دول مجلس التعاون في عام 1981، أول دولة استفادت من هذه المنظومة هي الكويت في عام 1990. فلذلك أنا أعتقد أن جميع الدول، يعني ننظر إلى أمريكا، ننظر إلى الدول الأوروبية، ننظر إلى كثير في البلدان في العالم قاعد تعمل اتفاقيات، قاعد تعمل اتحادات مشتركة بينها حتى تقوي من دولها داخل أو من يعني لمواجهة الخطر الخارجي. أنا أعتقد أن اليوم يجب أن يكون هناك اتحاد كونفدرالي خليجي للحفاظ على وحدة هذه الأراضي. احنا اليوم دول الخليج 6، عددنا يعني مقارنة في بعض الدول المجاورة عدد قليل نسبي، لذلك يجب أن تتوحد هذه الدول في منظومة أكثر وضوحا. يعني منظومة دول مجلس التعاون كانت من باب تقارب العائلي، تقارب الديني، تقارب العادات والتقاليد، لكن احنا الآن مطالب منا كشعوب أن نضغط على حكوماتنا أن تكون هذه المنظومة واضحة. يعني احنا ما نطالب السعوديين في لهم شأن خاص في قضية تطبيق الشريعة. الكويت عندها دستور، تختلف الأنظمة الداخلية من دولة إلى أخرى، لكن لا يمنع أن نتفق حول بعض النقاط الأساسية فيما يخص السياسة الخارجية، فيما يخص الدفاع المشترك. أعتقد أن الكونفدرالية الخليجية الآن أصبحت ضرورة يجب أن يتم يعني تحقيقها بأسرع وقت. دكتور، أنت يعني ناشط، يعني بحسب متابعتي يعني كنت أشوف كثير يعني حتى في مسألة المظاهرات اللي كانت تقوم أمام السفارة السورية. نعم. في الفترة الأخيرة، وكان لك كلام طيب أنا أذكره، يعني كانت إحدى الله يجزاك خير. فاهتمامك يبدو أن لك اهتمام يعني حتى في الشأن الخارجي، وهذه إشكالية عندنا في مجلس الأمة، أن لحد الآن رغم مرور 50 سنة، ويمكن هذا السؤال بعد يكرر لأبو محمد، رغم مرور 50 سنة لا زال مجلس الأمة مقيد في الشأن الداخلي الكويتي فقط. هل لكم نظرة مستقبلية يعني لأداء مجلس الأمة التوسع في مسألة القرار الخارجي لدولة الكويت؟ هو بالتأكيد يعني قضية وزارة الخارجية، يعني كما تعلمون أن هناك لجنة شؤون خارجية تلتقي مع وزير الخارجية، توصل له وجهة نظر مجلس الأمة حول بعض القضايا التي تختص في الشأن الخارجي. يعني. لا، أما في قضية يعني المشاركة في الهم العربي أو في الهم الإسلامي، يعني أنا بس على قضية المثال السوري مثلا، هناك البعض بكل أسف يحاول أن يعزل الكويت. يعني المادة الأولى من الدستور أكدت على عروبة الكويت، وأكدت على أن الكويت دولة مسلمة، فلذلك لا نريد أن نكون بمعزل. أنا اليوم واجبي كمسلم أن أطبق حديث الرسول صلى الله عليه وسلم: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. ما يحدث في سوريا من مجازر للشعب السوري يحتم على كل مسلم، مو كل كويتي، كل مسلم. البعض يحاول أن يصورها أن احنا يعني ككويتيين لا شأن لنا في
ما يحدث في سوريا، وهذا كلام غير صحيح. احنا اليوم دافعنا اسلامي اللي هو في المقام الاول قبل ان نكون كويتيين. حتى اذا اردنا ان نناقش البعض في قضيه لماذا ندافع عن الشعب السوري ونحن لنا مصالح مشتركه مع النظام السوري. انا بس احب اذكر البعض ان فاروق الشرع اللي هو حاليا نائب رئيس مجلس الوزراء في سوريا، عندما سقطت صواريخ صدام حسين في 2003 على منطقة الجهرة وعلى بعض مناطق الكويت، تم عقد قمة عربية طارئة في مصر، وكان الشيخ محمد صباح السالم موجود، كان هو وزير خارجية الكويت. فقال أنا أطالب الجامعة العربية بإصدار بيان يدين سقوط الصواريخ العراقية على الكويت. فرد عليه فاروق الشرع وقال له أنتم أصلا الكويتيين ما لكم سيادة على أرضكم. فأنا موقف البعث أو موقف النظام البعثي في سوريا هو موقف سيء مع الكويت، لكن موقف الشعب السوري اللي قدم أبناء في سبيل تحرير الكويت. والعامل المهم جدا حتى نبعد عن الأمور السياسية والأمور الطائفية، أنا أتكلم عن مسلمين يقتلون في سوريا، انسان حتى قبل لا يكون بالضبط مسلم. بالضبط. يعني هذه هي قضية إنسانية في المقام الأول، وقضية كذلك إسلامية يجب أن نتحرك لها، وإن لم نستطع أن نتكلم أقل شيء أن نشاركهم في إقامة المهرجانات للتعبير عن وجهة نظرنا كشعب كويتي من موقفنا أو مبين موقفنا من اللي قاعد يصير في سوريا. أنا سؤالي لأخوي الدكتور خالد شخير، موقف جامعة الدول العربية إلى الآن وإرسال المراقبين العرب وهذا التخاذل السيء يعني في حق الشعب السوري كأنه يتعرض إلى مؤامرة، إيش رأيك بس بإيجاز حتى ننقل السؤال نفسه؟ هو بعد وننتقل من هذا المحور بعد ما بعد ما جاء ما يسمى بالربيع العربي، كل دولة انشغلت بحالها. يعني صحيح. مصر انشغلت بالثورة المصرية، سوريا كذلك، اليمن. أنا أقول يعني أن يفترض أن عندما يعني ضاعت بوصلة الجامعة العربية، كان يعني حريا بدول مجلس التعاون أن تقوم بدور فاعل. يعني أنا كنت أتمنى أن يستمر الدور الإيجابي لدول مجلس التعاون في قيادة دفة الوطن العربي في القضية اليمنية اللي حلوها دول مجلس التعاون. في القضية السورية كان هناك تحرك واضح لدول مجلس التعاون. فأنا أعتقد أن لا نستطيع أن نطلب من الجامعة العربية الآن لانشغال كل دولة بشأنها الخاص، وهناك ضغوط على كل دولة، لكن الدول المستقرة سياسيا هي دول مجلس التعاون. لذلك أنا أتمنى أن يكون لها دور إيجابي في قيادة الجامعة العربية في المرحلة. أنا بس لي تعليق على كلمة أخونا أبو محمد. يعني قضية أن نصف نواب الأمة بشكل عام أنهم كانوا مع أحد الفريقين، هذا أعتقد أنه يعني إجحاف بحق الكثير من النواب. إن كان هناك بعض النواب وهم قلة أدوات لأحد الطرفين، لكن لا نذكر أن هذه الصفة العامة. قضية خلافات أبناء الأسرة الحاكمة مثل ما قال أبو محمد تحدث في كل مكان، لكن إحنا في هذا المقام نتحدث عن خلافات أبناء الأسرة الحاكمة الوزراء. فبالتالي إحنا لا نقبل أن يتم حل مثل هذه المشاكل إلا وفقا للإجراءات الدستورية. لما قال أبو محمد هي سابقة، أنا أعتقد لا، يعني إحنا مرينا بسابقة أكبر، أزمة الحكم. عندما جاءت في 2006 أزمة الحكم، اللي حل المشكلة هو الدستور، اللي حل المشكلة هو أعضاء مجلس الأمة. هذا الكلام لا يمنع أن نقول أن هناك صراع شيوخ للظفر بمنصب رئيس مجلس الوزراء. نعم هناك تدخل من بعض الشيوخ في جميع الدوائر من خلال المال السياسي، لكن قضية أن احنا نقول أن مجلس الأمة كان يعني نوابه عبارة عن فريقين، فريق مع هذا ومع ذاك، أعتقد يعني قالوها نواب كثير في ساحة الإرادة وتقدموا بوثيقة. بس أكمل الجزئية البسيطة، بس خلينا نكون واقعيين. ما في نائب بيقول لك أنا تبع شيخ، لا بس لا يقول لك أنا حر وأنا عنتر بن شداد. لا أبو عايض، الناس تعرف، يعني الناس أبو بدر أنا وياك. بس بكمل لك الجزئية البسيطة. أوكي عشان نرد لأبو محمد. في ساحة الإرادة رفع أحد النواب وهم سلم البراك وثيقة اللي هي رحيل الشيخين، وكان الرجل واضح مواقفه وتبعوه نواب كثير.
فقضيه ان احنا نصور ان نواب الامه تبع احد الشيخين، هذا اعتقد انه يعني اجحاف بحق بعض النواب الوطنيين. بدر، حتى وان كانوا لم يكونوا تبع الشيخ، فاتفقت مصالحهم مع احد الشيخين، صح ولا لا؟ خلينا نكون واقعيين. هناك شيخ كان يدعم بحل مجلس الامه، اتفقت مصالحهم مع هذا الشيخ. انا مو مشكلتي ان الشيخ فلان، لان مثلا بس يعني هذا واقع. انا يعني النواب اللي كانوا موجودين يرون ان ناصر محمد موجودين وين؟ في المجلس. النواب اللي كانوا في المجلس يرون ان ناصر محمد هو سبب الازمه السياسيه اللي قاعد نعيشها بالكويت. وهناك فريق اخر يرى ان الشيخ الاخر. لا بس تسمح لي اوضح الفكره ابو عايض. تفضل. هناك نواب يرون ان ناصر محمد هو سبب الازمه اللي قاعد تمر فيها الكويت. ركب معهم منو؟ شيوخ يكرهون مثلا ناصر محمد، ركب معهم نواب تم تعطيل معاملاتهم من قبل ناصر محمد، ركب. انا مالي شغل في ذولي، انا قاعد اطرح قضيه والنواب معروفين. انا اتكلم عن 13 نائب اول ما عطوا ناصر محمد فرصه، وبعد ذلك تقدموا بطلب استجوابه وتقديم عدم التعاون، بدا يزيد العدد. زياده العدد لا تعنيني انا وقف معاي فلان من النواب لسبب معين، وقف معاي فلان من الشيوخ لتضارب مصالح معه. انا عندي وضوح في قضيه. انا بس جزئيه بسيطه. لا بس في نقطة مهمة. هو قضيه يعني زج اسم الشارع. لما نتكلم خلينا نشيل الشارع حتى تتضح الامور للمشاهد الكريم. نتكلم عن ان في شيوخ يتحكمون في نواب، نعم، وهذه مو من اليوم مجلس هذا المجلس التاسيسي. خلاص اوكي زين، لكن لما نقول حنا عباره حتى لا تكون يعني غير واضحه ان الشيوخ نزلوا للشارع، ترى هذه لها 4-5 معاني. لكن تقول لي ان في شيوخ يمتلكون اراده نواب، اقول لك نعم، اتفق معاك. مو مجلس اللي طاف، حتى المجال يعني السابق ما صار مهرجان الوفاء، ما ادري شنو هذا. شنو مهرجان شنو؟ الوفاء لمنو؟ حش قنوات قاعد تحشي الشيخ ناصر محمد، قنوات مجيره. هذا شنو؟ لا انا تسميه؟ ما رفع لوحات في الشارع غير الصباح ما نبي. يبقى هذا الممارسه السيئه. هو رئيس مجلس وزراء نزل ولا ما نزل؟ بس بقول لك شغله، انا ما اقدر اقول لك ان ناصر محمد منزلهم، وان كانت قناعتي ان ناصر محمد منزلهم، لكن يبقى ذول كويتيين واحرار يبي يطلعون يبي يدافعون عن ناصر محمد او بيكونوا ضد ناصر محمد. لكن انا اتكلم عن قضيه ان النزول للشارع، نزلوا لاسترضائه ماشي، لدعمه ماشي، هل هي سابقه اولى ولا لا؟ بس يعني انا ايش قاعد اقول؟ انا حدثت من قبل؟ لا بقول لك شغله، ما حدث. بس بوضح شغله. قضيه ان الشيخ ناصر محمد ارتكب اخطاء ما تسيء له بشخصه، انا ما اتكلم عن تسيء لبيت الحكم. يعني اليوم الشيخ ناصر محمد، وهذا خطا، يعني اعتقد انه مو الشيخ ناصر يسال عنه، انه يجب ان تنتبه الاسره لذلك. المنظومه بالضبط. لما يطلع ناصر محمد، الشيخ ناصر محمد، ويصور من خلال اعلامه ان اللي قاعد يروحون بالاراده الرسمي هم ضد الحكم وضد اسره الصباح، وان بعض الاسره يسمحون له بدعم هذا الاعلام، انا اعتقد انه خطير. يعني نظره ابو محمد السوداويه شوي، ان مجلس الامه يعني تحول الى تعامل كجهاز مخابرات. يعني ومن حق الرجل ان يطرح مثل هذا الطرح، ومن حقنا ان نخاف من هذا الطرح. يعني نعم. كمواطنين، انت شلون تشوف هذا الطرح من ابو محمد كمواطن قبل ان تكون مرشح؟ نعم. هو في البدايه يعني انا ايد كلام ابو محمد ان الحكومه تجرأت في البدايه في موضوع فيما حصل مع النائب فيصل المسلم. هي قبل ان تقدم على اختراقات الدستور من خلال مواد عديده، منها ماده اللي هي تتعلق بحصانه النائب، منها تعطيل الجلسات، انتقلت بعد ذلك الى مواد يعني تجاوزت مواد دستوريه، انه لا يجوز يعني الحط من كرامه الانسان، لا يجوز اقتحام المنازل، وهذا كل الكلام في مواد دستوريه. انتهكت هذه الحكومه جميع هذه المواد، وانتهكت الدستور عندما يخرج لنا البعض من مؤيدي الحكومه يقول ان ذولي داسوا ببطل الدستور. انا اعتقد انه فوق 40-50 ماده دستوريه الحكومه يعني همشتها وتجاهلتها بعد ان سيطرت واحتوت الاغلبيه البرلمانيه. وكانت يعني راح تمشي في هذه الامور، او تمشي في هذا التجاوز على المواطنين وعلى الشعب وعلى اموال الشعب، الى ان خرج موضوع القبيضه. بعد ذلك خرج يعني شيء غير متوقع للحكومه. هي بعد ما تمكنت من مجلس الامه كنا نسمع العباره الشهيره لهم
اذا عندكم شيء طلع. روحوا المجلس جميل. الامه. أنت لا بس اكمل جزئيه تفضل. لو تكرمت. بس باختصار لانه ويانا ان شاء الله. كانوا يقولون اذا عندكم شيء، طبعا بعد ما حطوا الدستور بجيبهم ومجلس الامه بجيبهم، قالوا اذا عندكم شيء روحوا مجلس الامه. ونسوا ان هناك شيء اللي هو خط الدفاع، اللي هو الشعب مصدر السلطات. عندما خرجت هذه الجموع الكبيره اعتقد ان وضعت حد لتجاوزات الحكومه، ان اذا انتم استطعتم السيطره على السلطه التشريعيه، هناك مصدر السلطات بشكل عام يعني لا تستطيع ان توصل المرشح الى رقم النجاح. يبقى هناك عامل مهم جدا يقع على عاتق المرشح اذا استطاع. انا اليوم لما اتكلم عن تحالف انا اتكلم عن قاعده، انا ماني نازل اقنع هذا التحالف، انا نازل اقنع ابناء الدائره الخامسه، فمن يستطيع اقناع الدائره الخامسه او ابناء الدائره الخامسه بايصال رسالته بشكل جيد، يقنعهم انه يعني عنده برنامج او عنده رؤى انتخابيه، اعتقد انه هو سوف يحالف النجاح. اما قضيه ان الدائره مرتبطه بخروج شخص او دخول شخص جديد، لا يعني اعتقد ان هذه يعني ما تشكل اهميه بالنسبه لانتخابات في الدائره الخامسه. دكتور عندك اهتمام في قضيه البدون رغم ان الدائره الخامسه يعني ما تشهد رقم كبير يعني في نعم. اخواننا البدون. نعم. ممكن تفسر لي موضوع هذا؟ والله شوف، انا بالنسبه لقضيه البدون يعني اعتقد ان هذه القضيه قضيه انسانيه في المقام الاول، ولا اريد ان اطيل لان الكل يعلم معاناه اخواننا البدون في الكويت، لكن الجانب الاخر اللي انا راح اطرحه واتمنى ان من يعني يحاول او من يعترض على حقوق البدون ينتبه للجانب الاخر اللي هو قضيه الامن الوطني. انا اعتقد وجود 100,000 شخص في بلدنا الكويت لا يحملون صفه رسميه مع تعطيلهم في قضيه ان لا وظائف، لا مدارس، لا تقديم علاج، وبشكل غير قانوني. انا اعتقد ان هذا سوف يسبب لنا مشاكل في المستقبل القريب. انا ما اقول ان هذه الفئه هم اخواننا وربعنا واهلنا وعاشوا معانا فتره طويله، لكن انا قاعد اقول لان الدوله مقصره معاهم فهم معرضين للقيام ببعض المشاكل التي تؤثر على البلد، وانا يعني انزه الغالبيه العظمى منهم، ولكن هم فئه او بيئه خصبه للاستغلال الخارجي. جميل. لذلك انا بس اختم موضوع البدون في قضيه ان احنا ليش نلف وندور طوال هذه السنوات ونقول من يستحق. يعني انا تفاجأت بتصريح صالح الفضاله، يعني الرجل الفاضل صالح الفضاله اللي انا اختلف معه ان طول تاريخه السياسي كان ضد هذه الفئه، بالتالي جابوا هذا الرجل وحطوه على هذا الجهاز ويطالبونه بحل. صالح الفضاله صرح تصريح غريب قبل شهر، قال لدينا، يعني انا ما انسب له شخصيا، انا انسب للصحافه على لسانه، قال لدينا بعض البيانات وبعض الاثباتات التي تثبت ان بعض البدون يحملون جناسي دول اخرى. لا صرح فيها حتى في المؤتمر. بالضبط. انا اقول حق صالح الفضاله قوم بدورك الوطني وطلع هويات هذه الاسماء وخلنا نوديهم لديرتهم. ليش نلف وندور؟ انا اقول الحكومه اذا كانت جاده وحتى لا يفرض علينا الحل من الخارج ان نحط معيار احصاء 65، من لديه احصاء 65 يستحق الجنسيه الكويتيه، ومن لا يحمل هذا الاحصاء تجد الدوله طريقه انه ما يقعد بالكويت حتى باي طريقه كانت. ما يصير انا اخلي فئه موجوده بالكويت لا تحمل اي صفه قانونيه. انا اتمنى ان الحكومه القادمه بالتعاون مع المجلس ان يضعون حل حتى لا يفرض يعني علينا. ماذا ينقص الديمقراطيه الكويتيه؟ شوف انا الاخ سطام تكلم عن نقطه مهمه جدا. الدائره الواحد تتفق اللي هي وياه؟ اللي الماده 181 من الدستور قالت لا يجوز تعطيل اي ماده من مواد الدستور. الكلام الاخ سطام الرشيدي هو موجود الماده 181. انا اعتقد يعني ان المرحله القادمه دائما احنا نتغنى بالرجال الاوائل اللي وضعوا لنا هذه الوثيقه اللي حمتنا من زوبعه الربيع العربي. لذلك دائما نتغنى فيها. احنا شنو قدمنا للاجيال القادمه؟ قدمنا لهم نقول هذه وثيقه قدمها لنا الاباء نقدمها لكم مره اخرى ل50 سنه قادمه. انا اعتقد ان هناك يجب اذا كنا جادين وحتى نخرج من الحلقه المفرغه اللي قاعد ندور فيها ان نطرح تطوير الدستور. زين، ابو راكان العجمي يسال، وهذا عجمي عاد مشكله اذا ما قلنا سؤال ندش في متاهات. ونعم راكان وعجمي، راكان وعجمي ما تقدر. الله يطول عمرك. شنو توقعاتك للتغيير في الدائره الخامسه؟
لا شوف انت ما تقدر تتكلم. لا نبيها يعني ما يعني- توقعات ابو لا بدر، لا تصير دبلوماسي اكثر من لا لازم. مو عند دبلوماسيه. لا تصير انت تتوقع التغيير نسبته كم؟ ما فيها شيء. انا ما لا قلت لك. التغيير حصر نسبه يعني الان في يعني اتكلم عن الانتخابات، التغيير هذا السابق هذا الانتخابات في علم الغيب، والحديث في علم الغيب هذا شيء من يعني طيب من غير مقبول. يعني ما في توقع. ابو محمد، انا يقول لك المحامي عبد العزيز السليمي اذا نجحت كسبك المجلس وخسرتك المهنه، واذا خسرت كسبوك اهل المهنه وخسروك المجلس، فكل الحالتين ربحان. الله يجزاك خير. يحبك الظاهر بزياده ابو الاخ عبد لكن العزيز. ليس ثمة ما يمنع قانونا من ممارسه المهنه تمثيل الأمة وممارسته. وممارسة المهنة، ما عدا رئاسة مجلس الأمة اللي أعتقد محجوزة وخالصة ومتفق عليها بالصفقة زين. المعهودة. في حال مؤخراً. باختصار لانه ما في وقت بناخذ اسئله سريعه. في حال ترشح النائب احمد السعدون للرئاسه واشخاص اخرين، لمن يذهب صوت حسب المنافس على الرئاسة. دكتور ايش حكايه خالد؟ الصفقه دكتور؟ يعني الصفقة يعني الأخيرة. لما تقول لي مثلا في علم باختصار- الغيب باختصار. اذا نازل مثلا ضده مثلا شخص وطني اخر، انا في انا ابو بدر، انت حطيتنا منجمين تتكلم في علم الغيب. لا كلها توقعات يا ابو انت بدر. الان احمد السعدون يستحق ان اللي يصوت له، لكن لما جميل. تقول لي خلاص. من الشخص هو المقارن الأوفر معه. حظا. سلطان العويد يقول لك فالك المجلس. الله يجزاه خير. ويعني الوقت في الحقيقه الحلقه ما في كلمه اخيره كالعاده؟ اكيد فيها إيه. كلمه اخيره. الحديث وياكم شيق، وكان ودنا ناخذ بس ورانا اخبار نعم. وعلي الخالدي والمخرج فدني، فكلمه اخيره لك ابو بدر. نعم، انا قاعد اقول ان باختصار شديد ان الكويت بشكل عام اذا اردنا ان نصلح الخلل اللي قاعد يصير يجب ان نصلح راس الهرم في الحكومه. رئيس مجلس الوزراء القادم يجب ان يكون بحجم المسؤوليه. احنا الان نتكلم، اذا بتتكلم عن مأساة ام الهيمان، تتكلم عن مأساة الاهل الاحمدي، تتكلم عن مأساة الجامعات جميل. والتطبيقي في نبي باختصار. هذا الكلام ما في وقت. هذا الكلام لا يصلح اذا كان رئيس مجلس الوزراء غير قادر على اداره مجلس الوزراء. وضح. لذلك في مواصفات معينه. وضحت الفكره. نعم، يعني تفضل. طبيعه او شخصيه رئيس الوزراء هي